سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. شحال هادي ما حطيت شي فيديو، واليوم عندي بزاف ما يدار، قلت علاش لا ما نصورش لكم ونشارك معكم النهار ديالي، وتكون هذه هي البداية ديال الرجوع ديالي في اليوتيوب باش نحركوا القناة شوية. ان شاء الله كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. اول حاجة غنبدا بها هي الجميع ديال الدار. على الصباح كان عندي بزاف ما يدار، ولكن مع الاسف كنت هنايا نهار قبل ما جمعتش بالليل. مولفه كنجمع بالليل باش نقص عليا الغد ليه يكون عندي غير شي حاجة خفيفة، الساعة والو. المهم انا شاركت معكم هنايا الجميع ديال الصالون وديال ال salle à manger بطريقة زعما سريعة باش الفيديو ما يجيش طويل. من بعد جميع دزت نشر الحوايج، غير اللي عندها الوليدات هي اللي غادا تفهمني. كل نهار خاصك تخدمي واحد la machine باش الحوايج ما يتجمعوش عليك وباش تبقى الدار organisée. من بعد كان عندي واحد ال rendez-vous عند الطبيبة ديالي، مشيت ليه، ولكن صراحة كنت مسجله لكم الصوت نيشان مع الفيديو، ولكن الصوت ما كانش واضح، داكشي علاش قررت نهضر فوق من الفيديو. صافي مني خرجت من عند الطبيبة كانت direction ليدل، كان خاصني نمشي ليدل. هذه هي الحياة في المانيا وفي كاع اوروبا على ما اظن، ما كاين غير رجع ليا نجري عليك. صافي مني تحلي عينك في الصباح وتي قضي هادي قضي هادي. المهم انا من وراء الطبيب كان خاصني نمشي لليدل باش نتقدى التقضيه ديالي اليومية اللي خاصاني. حاولت هنايا نشارك معكم لقطات يعني خفيفة دغيا دغيا. صافي ساليت القضية ديالي من ليدل ودزت المولا. المولا كان خاصني ناخذ منه تا هو شي حاجة ديال الادوات المدرسية. صراحة انا كنت الادوات المدرسية كاملين اللي عطاو لبنتي في la liste ديال المدرسة كلهم خديتهم ليها، ولكن كل مرة كيقولوا لك خاصها شي حاجة جيبي شي حاجة، كيزيدوا ليها شي مادة ولا شي حاجة، وكيقول لك زيدي هاد الدفتر، زيدي هاد الغلاف، زيدي هادي. ايوا صافي وبقيت كنقلب على داكشي اللي كانوا طالبين ولقيته غير في هاد مولا اللي كان حدا الطبيب ديالي. صافي هنايا شاركت معكم، صراحة كيعجبني هادشي ديال الدخول المدرسي وكيعطيني واحد الرغبة نرجع نقرا. ولكن ما فاتش الحال. هذا هو l'avantage اللي كاين هنايا في المانيا، هي انها كتخليك واخا يكون العمر ديالك ما عرفتش شحال، نقولوا 30 40 50 كاع، واخا تكوني عندك 60 عام وبغيتي تقراي وبغيتي تطوري من راسك، ديما الابواب مفتوحة في وجهك الا كنتي باغا تطوري من راسك وباغا ترجعي تقراي. وصافي هنايا رجعت للدار. كيف شفتوا قبيلة في الفيديو مني كنت في ليدل خديت des croissants باش نديرو ال goûter. دابا هنايا غادا نصايب كافي وغادا نحاول نرد المزاج ديالي، نجلس نرجع المزاج ديالي، نشرب قهوة ديالي وناكل كرواسه، وعاد هذيك الساعة غادي نوض ندير العشاء. وصافي ملي سالينا ال goûter نضت للكوزينه، جمعت الكوزينه، غسلت الماعن وبديت كنفكر. هذه هي المشكلة اللي كاينه عند جميع النساء، هي شنو غندير اليوم للعشاء، شنو غندير للغدا. الصراحة ما كاينش ليها الحل، واخا ديري حتى هذاك ال plan، واخا تكتبي، وديما خصك ما ديري، ديما كتوحلي ديما كتوحلي. المهم في هذه الاثناء اللي كنت انا كندير في العشاء، بنتي كانت كدير في les devoirs ديالها. مني ساليت عشيتهم ومن بعد جيت نكونترولي ليها les devoirs ديالها. كنحاول نشوف شنو دارت، واش دارت جميع التمارين، واش غادية مزيان في الدروس، واش فاهمه كل شيء. مهم كنسولها شنو دارت في القسم، كيفاش غادي داكشي. من بعد دخلتهم la douche، دوشت ليهم وصافي وحطيتهم ينعسوا، وجا الوقت ديالي. هذا هو الوقت اللي غنرتاح فيه من بعد نهار طويل. حتى انا درت la douche، وهنايا حاولت نشارك معكم ال skin care اللي كندير، واخا انا فايته مشاركاه معكم في واحد la vidéo، شاركته معكم بالتفصيل. هنايا استعملت غير اللي هي hyaluronic acid والنياسيناميد، ودرت تحت العينين هذاك ال contour des yeux. خديت هذه ديال الكافيين، مع عندي شوية ديال les cernes راهم كيبانوا، هذاك الشيء علاش كندير هاد الكريم ديال الكافيين. وصراحة عا كنديرها ما بالي حتى شي تغيير. هذه هي احسن وقيته عندي في النهار ديالي. صافي مني كنسالي كلشي، كاع العيا كتحيديه بهذاك la douche، صافي وكديري skin care ديالك، كتنشفي شعرك وكتضربيها بواحد الباتشا فعلا تاركه. انا كيعجبني les tisanes من وراها. صافي غير كنسالي كنعس الوليدات وكلشي، صافي كندوز ندير ليا شي tisane ونطفي الضو ونخدم ليا شي فيلم، وكنجلس على خاطري في الثقيل. كيعجبني هذاك الوقيته، ضروري خصني ناخذ واحد شوية الوقت لراسي، sinon ما نقدرش نكمل، sinon ما نقدرش الغد لي نفيق بواحد الطاقة، بواحد l'énergie، وندير تاني كاع داكشي اللي خصني نديرو. ضروري اي مرة خصها تاخذ شوية الوقت لراسها باش ترفه على راسها، حيت المراة هي اللي منها كل شيء، منها الوليدات، منها برا، منها الداخل. يعني ماشي عيب انك تاخدي واحد شوية الوقت لراسك، تهلاي في راسك وترتاحي شوية، حيت ملي كتكوني نتيا مرتاحة وفرحانه الدار كاملة كتكون مرتاحة وفرحانه، الوليدات كيكونوا مرتاحين وفرحانين، والحمد لله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني ب les likes. حاولت ما نطولش عليكم غير باش نطلع عليكم بفيديو تمهيدي قبل ما نرجع اليوتيوب. كنشكركم على المشاهدة، وكنقول لكم اللي مازال ما مشتركاش تشترك، وشكرا بزاف بزاف، والى الفيديو القادم. السلام عليكم.